السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيباتي راح ندير لكم الهريسة، هريسة بمعنى الكلمة. شوفوا بالفلفل الحار، شوفوا شريت انا فلفل قناوة، راكم تشوفوا بعد ما يكون حمر، والفلفل الحلو. ديروا كيلو فلفل حار وديروا نص رطل تاع الفلفل الحلو يكون حمر. شوفوا خيروا دوك الحبات اللي يكونوا حموره حموره رايحين لقغونه هكا باش تجيكم هريسه شابه. قطعوهم، شوفوا قطعوا هذاك الفلفل. انا درت كيلو تاع الحار فلفل قناوه هذيك حمر، هاوليك راكم تشوفوا فيه، ودرت نص رطل تاع فلفل الحلو هاوليك حمر تاني كيف كيف. غسلته نقيته نحيت له الزريعه وخليت لكم حبيبات باش تشوفوا كيفاش نحو الزريعه تاع فلفل حار. شوفوا باش ما تحرقكمش، ما تحلوش بيديكم، شدوا غير شوية ونحو الزريعه هذيك غير بالعقل بالموس. هاوليك ما تكتروش، كيلو يدير لكم ما شاء الله، رطل يدير لكم ما شاء الله. شوفوا قطعته انا بعد غسلته قطعته الله الله، حطيته في الكسكاس. حطوا القدرة تغلي شوية، ديروا فيها واحد الريتله ولا ريتله ونص تاع الماء، حطوها تغلي. ومن بعد كي تغلي حطوا الفلفل الحار في الكسكاس وديروه يفور. خلطوه الفلفل الحار والفلفل الحلو. وشنو la quantité تاع الفلفل الحار تكون اكثر من الفلفل الحلو بزيادة، يعني قلت لكم كيلو ونص رطل فلفل حلو ويكون حمر. voilà قطعناه ودرتو. دوك نديرو انايا يفور. هاي ديك القدرة، شوفوا الماء ما درتش بزاف، واحد ريتله ونص. حطوه كي تشوفوه غلا ديروا الكسكاس من الفوق وغطوه، غطوه مليح هذاك الاخر. حطوه كي يغلي تشوفوه طاب نحوه. Voilà نحو هذاك الفلفل الحار وما ترموش هذاك الماء تاع القدرة، لان هذاك الماء تاع القدرة اللي حبط من الفلفل حار، هذاك الماء راهو حار، بهذاك نخدمو. ما ديروش الماء من العين ولا، لازم يكون بهذاك الماء سخون و même temps حار، يزيد لك الحروره في الهريسه. هاوليك شوفوا كيفاش درت له انايا. جبوا ال blender ولا ال mixeur ولا طاس، انا درت هاوليك درت بالطاس تاع الروبو. ديروه لداخل، اي حاجة ترحوا بها، والمهم ترحوا بها في ديروه في الطاس هكايا. هاوليك شوفوا نوريكم كيفاش راهو طايب زبدة وراهو سخون، باش يترحلكم. رحوه وهو سخون، ما تخلوش حتى يبرد ومن بعد ما يترحلكمش يجي شغل liquide، يجي شغل محبب، يبانوا القشور ديالو. Alors ديروا هكذاك سخون. و les épices شوفوا واش نديروا. عندنا الملح، ديروا الملح واش تحبوا نتوما على حسب الذوق ديالكم. ديروا الملح، ودرنا الثوم، درنا راس تاع الثوم، ودرت فلفل عكري، استغفر الله، درت الكمون والكرويه والفلفل والملح والثوم. وندرنا زوج مغارف تاع زيت زيتونه. ديروا زيت زيتون، ما ديروش زيت سانكو. درنا زيت زيتون 3 مغارف ولا ديروا واش حبيتو نتوما. وزدنا ديروا شوية واحد نص كاس تاع الماء هذاك اللي غلينا فيه، ما ترموش قلت لكم حار، دوقوه تسيبوه حار. درت واحد نص كاس لداخل ورحوا. اذا كان شفتوها باللي ثقيلة زيدوا لها شوية الماء وعاودوا رحوا. واذا كان شفتوها مليحة تساعدكم هكذايا كيما راهي ثقيلة هكايا خلوها هكذا كيما تحبوا. تحبوها جارية زيدوا الماء، تحبوا تخلوها ثقيلة انا نظن نزيدوا لها شوية. ما انا زدت لها شوية تاع الماء parce que من بعد كي تبرد تزيد تجمد تشد روحها مليح مليح. صدقوني هاد الهريسه ولا اروع ما شاء الله، فيها غير كروية وكمون وملح وثوم، هذا واش فيها، وزيت زيتون. بعد ما رحيتو كامل شوفوا الله يبارك كيفاش جا. كي برد شوية فرغتو في البلاره، اغرقوا البلاره، ديروا البلاره تاع الزجاج بعد ما يكونوا ناشفين، ما يكونوش مشمخين، مسحوهم مليح مليح، وقلبوا الباطات البلارات على قفاهم من تحت باش يتنحى هذاك النفس اللي فيهم. هاوليك شوفوا انا كيفاش صدقوني شهاتني درتها. شوف نحبها في شوية تاع الخبز، ديروا لها شوية زيت زيتون. الله الله، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتجيكم كيما درت هنايا. رمضان الكريم ان شاء الله راه قريب يوصل. وجدوا هاد الهريسه، ما تشرو من برا ما والو. نتمنى تجربوه، والسلام عليكم.